السلام عليكم. واخر نوع من انواع الصداع اللي هنتكلم عنه في السلسله دي ان شاء الله هو الصداع الناتج عن الشخير اثناء النوم. الصداع الصباحي اللي بيكون موجود بعد الاستيقاظ من النوم مباشره بيكون احد اسبابه هو الشخير اثناء النوم. ما ننساش كمان ان صداع الجيوب الانفيه هو احد اسباب الصداع الصباحي، واعتقد ان محدش فيكم هيخلط بين منطقه الجيوب الانفيه ومنطقه الراس، فباذن الله تعرفوا تفرقوا بينهم كويس جدا. الصداع الناتج عن الشخير بيكون سببه هو التوقف المؤقت للتنفس، فبتقل نسبه الاكسجين الواصله للمخ، وده اللي بيسبب الصداع. ومع نهايه السلسله والحمد لله، لو في اي مواضيع حابين نتكلم عنها يا ريت تكتبوها في التعليقات، ويا ريت بعد المجهود ده ما تبخلش علينا بالاشتراك، وادام الله عليكم الصحة والعافية.